مرحبا أصدقائي محبين ومتابعين قناة عالج نفسك بنفسك. اليوم بالبداية أتمنى تسوون لايك وشير وسبسكرايب للقناة حتى توصل إلى أكبر كمية من الأصدقاء للاستفادة ومعالجة أنفسهم بنفسهم ويبتعدون عن الأدوية الكيميائية والميديسن قدر الإمكان حتى يحافظون على جسمهم من الأعراض الجانبية والسايد افكت اللي تسببها المواد الكيميائية. اليوم راح نتكلم عن علاج السعال أو القحة بالأعشاب. طبعا كثير من الأصدقاء وخاصة حاليا احنا في فصل الشتاء مشكلة القحة والسعال والبرد الكثير من الأصدقاء راح يعانون منها. فحتى تخففون من هذه المشكلة ببعض الأعشاب وحد أعراض القحة أو البرد، الأعشاب راح تساهم في تهدئة الحلق ومحاربة البكتيريا وتقلل الالتهاب الموجود في الحلق. طبعا غالبا ما يمكنكم علاج القحة بالمنزل باستخدام هذا، يعني انتوا بس حسيتوا نفسكم ماخذين برد وظهرت عندكم حالة القحة أو السعال، تقدرون تستعملون بعض الأعشاب المتوفرة بالبيت. وأنصح إنه دائما تخلون بالبيت الأعشاب الرئيسية المهمة لعلاج القحة السعال، هاي الأمور اللي دائما تصير في فصل الشتاء، وفروها بالبيت حتى لا سمح الله في حالة حدوث الالتهاب تعالجوه بأسرع وقت ممكن. فاليوم عندنا أول علاج اللي نقدر ناخذه وهو بطل الفيلم ويدخل في كثير من العلاجات، هو الزنجبيل. طبعا الزنجبيل مثل ما تكلمنا سابقا يحافظ ويقلل ويخفف من أعراض السعال الجاف أو الناجم عن الربو. فلذلك يمكننا وهو طبعا يحتوي على خصائص مضادة للالتهابات، فلذلك راح يقلل من فرصة الإصابة بالغثيان والألم، يعني من بداية راح يقطع المشكلة. وأيضا الدراسات تشير إلى أنه بعض المركبات اللي موجودة في الزنجبيل تتميز بخصائصها المضادة للالتهابات والتي راح تخفف من الأغشية، الآلام اللي ممكن تسبب الأغشية اللي موجودة في الشعب الهوائية، فلذلك راح تقلل من القحة اللي تسببها البرد. فكيف نقدر ناخذ الزنجبيل؟ فراح نستخدم الزنجبيل في علاج القحة، نستعمله كشاي، نسوي شاي زنجبيل، ناخذ 20 إلى 40 غرام من شرائح الزنجبيل الطازج ونضيفه في كوب من المي الساخن ونتركه يختمر لبضع دقائق. وبعد ذلك نشرب نشرب المحضر، الشاي المحضر. طبعا تحبون تضيفوا له عسل، أيضا تقدرون تضيفوا له عسل، أو إذا حبيتوا تقدرون تضيفوا له الليمون لتحسين المذاق. وأيضا اثنيناتهم تقدرون تضيفون العسل والليمون أيضا حتى يصير مذاق طيب، وأيضا الاثنين يدخلون في تهدئة أغشية الرئة حتى يكون التنفس بشكل جيد. وتاخذوه مرتين في اليوم، مرتين في اليوم استعملوا حتى تخلون حد من مشكلة السعال. طبعا لا تكثرون في استخدام الزنجبيل، هي مرتين في اليوم كلش كافي، لأن زيادة استخدام الزنجبيل احتمال تسبب اضطرابات في المعدة. فأنصح أنه لا تكثرون، دائما تكونون معتدلين باستخدام أي شيء في الحياة. ثاني علاج النعناع. تمتلك أوراق النعناع خصائص علاجية ومهدئة للقحة، فهي تعمل على تهدئة الحلق وإزالة الاحتقان
فلذلك راح تساعد في إذابة المخاط، الأشخاص اللي يعانون من مشكلة البلغم اللي موجود في الصدر، و عندهم مشكلة في التنفس أو البلع، يقدرون ياخذون النعناع، لأن النعناع راح يعمل على إذابة هذه المخاط أو البلغم. فنقدر ناخذ النعناع ونعمله على شكل شاي النعناع، أو نستنشق أبخرة النعناع، يعني نسوي حمام النعناع ونغطي رأسنا بفوطة أو بشكير أو منشفة. بكثير من البلدان المنشفة، بشكير، فوطة، لها أسماء متعددة. أغطي الرأس و الحمام المائي وأستنشق بخار النعناع. هذا راح يساعد على إذابة المخاط الموجود في الصدر والبلغم اللي موجود في الصدر والتخلص منه. يمكن أيضا الحصول على حمام البخار مثل ما قلت لكم لمدة 3 أو 4 دقائق، وتكررون العملية مرتين في اليوم حتى تتخلصون من هذه المشكلة. العلاج الآخر هو الزعتر. الزعتر هو من العلاجات التقليدية طبعا لأمراض الجهاز التنفسي، وأجدادنا كانوا دائما يستعملون الزعتر. ف حسب ما وردت في الدراسات اللي أجريت أن المركبات الموجودة في أوراق الزعتر الممزوجة بعشبة اللبلاب يمكن أن تساعد في تخفف القحة وتهدئة التهاب القصبات الهوائية في مدى قصير. يعني إلها تأثير جدا كبير على تهدئة التهاب القصبات. تحتوي أوراق الزعتر على مركبات الفلافلويد التي تعمل على استرخاء عضلات الحلق وتقليل الالتهاب. لذلك يمكن عمل شاي من الزعتر، وأيضا تقدرون تسوون تستعملوا على شكل باودر على السلطة، وأيضا تقدرون تاخذوه على شكل شاي مثل ما قلت لكم، على شكل شاي، وتاخذون وتصفوه وتاخذون المصفي من الماء المغلي مالته وتتناولوا مرتين في اليوم حتى تتخلصون من مشكلة القحة والسعال. وأيضا تقدرون تستعملون الكركم. الكركم مثل ما قلت لكم أيضا يحتوي على مركب الكركمين، وهو يمتلك خصائص مضادة للالتهابات ومضاد للفيروسات والبكتيريا، وقد يكون مفيد جدا للحالة السعال أيضا، وخاصة سعال الجاف. تقدرون تحضرون مشروب الكركم بإضافة ملعقة صغيرة من الكركم ورشة صغيرة من الفلفل الأسود، وفي كوب من عصير البرتقال البارد، وتشربوه. وأيضا تقدرون تسووا على شكل مع الحليب، أيضا تقدرون تاخذوه، وأيضا تقدرون تسووا على شكل شراب دافئ مع عصير البرتقال، وتتناولوا مرتين في اليوم للتخلص من مشكلة السعال والقحة. وفي حسن الختام أتمنى لكم الصحة والعافية. لا تنسونا من اللايك والشير والسبسكرايب. شكرا جزيلا، مع السلامة.